يعني ما ازعلش. دكتور عندي ذبابة كتير قوي في قدام عيني وخيوط بتتحرك ومنغصة عليا حياتي الصراحة. بس مش عاوز اعمل عملية الذبابة الطايرة عشان حاسس انها خطر قوي. تعملهاش يا اخي. حد قالك تعملها؟ هي عملية الذبابة الطايرة دي انت مش محتاجها، محدش قال ان انت محتاجها، يعني هي اللي انت اللي هتقول انا محتاجها ولا مش محتاجها. يعني لو هي فعلا مأثرة على حياتك انت اللي هتجيلي تقول لي والنبي اعملها لي. غير كده ما تعملهاش وما تزعلنيش.